Réunion technique la veille وفهمناهم ولا يلعبوا بالقميص هذاك اللي فيه الخريطه، حنا ما نرفضوه هذه وما نلعبوش هاي. وغد من ذاك واليوم المباراة جابوا هذاك الشيء، حنا ما دخلناش نفس الوقت كيما المحرده. شفنا رئيس الاتحادية طلع لوزان، هل جاتكم ربما بعض الاصداء؟ واش كاين اصداء ايجابية وراي وصل؟ احنا عطاونا الماتش هذاك خاسر على كل حال 3-0، درنا شكاية وان شاء الله كما قال الحق يكون معنا. عندكم اصداء ايجابية ربما وراي وصل الرئيس؟ طلعتوا مليح على القوانين يعني وراي؟ طلعنا على القوانين، القوانين راهم معنا في الحقيقه، ولا بد طلعنا وشفنا كاع القوانين راهم معنا. قال اكيد الاتحاد راح تفرغ مباراة الجزائر اللي راهي جايه، الديربي العاصمي، كيفاش راح تجهزوا لهذا؟ نحضروا روحنا كما كان الحال، نحضروا روحنا على الديربي هذا وعلى المباراة واحد اخرين. شيء صعيب على كل حال، خاطر راه غادي راه عندنا اربع مباريات متاخرين، شيء صعيب، ولكن رانا هنا نقوموا بالواجب. شيخ، كيفاش راهي المعنويات تاع اللاعبين؟ المعنويات تاع اللاعبين surtout بعد؟ ايه ولا كنت تعرف كاين ils étaient un petit peu، on était tous déçus، كنا كاع يعني déçus، كي المدرب كي اللاعبين. كان عندنا on avait un objectif هاد la Coupe d'Afrique هذه، même la Coupe d'Algérie، و les choses ont mal changé. الله غالب، هذه تاع la Coupe d'Afrique nous a fait mal، voilà. اكيد البوديوم هو اللي بالك راح يكون. باذن الله، ان شاء الله البوديوم ان شاء الله هذاك هو اللي، وان شاء الله on a espoir pour récupérer la Coupe d'Afrique. رئيس، السؤال الاخير بما جات المناسبه، لقيتوا عرض رسمي بخصوص بالعيد، رئيس بالعيد؟ بالعيد واش شبيه؟ قال لنا جاو عرض رسمي من الاهلي المصري. ما عندي انا حتى معلومه، هذه ما كانش، مازال ما كان حتى شيء رسمي. D'accord، السلام عليكم.